حكاية القرد ميمون واللون العجيب. في غابة خضراء واسعة، وفي يوم مشمس وجميل، الشمس طالعة في وسط السماء وبتعكس إشعتها الجميلة على ورق الشجر وريحة الورد في كل حتة. كان في شلة صحاب من الحيوانات الطيبين عايشين مع بعض. الأرنب سنقر قاعد على جذع شجرة قدامه لوحة خشب بيضة وأطباق صغيرة فيها ألوان أحمر وأزرق وأصفر وأخضر، عاملها من التوت والورد. بيرسم وهو مركز أوي ومبسوط. الأرنب سنقر ده يا أصحابنا كان فنان بجد، بيعشق الرسم بالألوان الطبيعية اللي بيجهزها بنفسه من خيرات الغابة. وفي اليوم المشمس الجميل ده سنقر قاعد بيرسم لوحة حلوة لعيلته. سنقر بيبص على اللوحة بابتسامة. يا سلام على الألوان دي، عيلتي هتفرح قوي باللوحة دي لما تخلص. وبعد شوية يا أصحابنا سنقر بيقول بس كده هسيب اللوحة دي تنشف شوية على بال ما أروح أشرب شوية مية من النهر. سنقر ساب لوحته الغالية وراح يشرب. القرد ميمون بيظهر من بين الشجر، بينط بخفة لحد ما وصل لمكان الرسمة. شاف اللوحة والألوان وبص بفضول كده وشقاوة. ميمون ألف سره، ايه الجمال ده؟ ايه الألوان التحفة دي؟ عمري ما شفت زيها، لازم أجربها بنفسي. ميمون مسك فرشة الرسم وحطها في اللون الأحمر وقرب كده من اللوحة وحاول يلون. وبعد شوية اللون الأحمر عمل بقعة كبيرة على الرسمة والرسمة باظت. ميمون وشه جاب ألوان واتخض. ميمون وهو مخضوض، يا نهار أبيض، إيه اللي أنا عملته ده؟ أنا بوظت لوحة سنقر، ده هيزعل مني زعل وحش قوي. ميمون بيبص حواليه وهو قلقان. شاف السلحفاة بطيئة ماشية بالراحة خالص ومش واخدة بالها من أي حاجة. جت في دماغه فكرة بس مش حلوة. راح جاب الفرشة اللي فيها لون أحمر وحطها جنب بطيئة واستخبى بسرعة ورا الشجرة الكبيرة. ميمون وهو مستخبي قال لنفسه كده تمام، سنقر هيفتكر إن بطيئة هي اللي عملت كده عشان هي ماشية بالراحة ومش بتركز. سنقر رجع بعد ما شرب من النهر وفجأة وقف مكانه مصدوم لما شاف لوحته باظت. بص بحزن كبير وبعدين شاف السلحفاة بطيئة ماشية جنب اللوحة والفرشة جنبها. سنقر اتعصب جدا. سنقر قال وهو متنرفز، يا بطيئة ليه كده؟ ليه بوظت اللوحة بتاعتي؟ السلحفاة بطيئة بصت لسنقر وهي مش فاهمة أي حاجة وعينها بدأت تدمع. بطيئة قالت بصوت مهزوز وبتعيط، أنا يا سنقر والله ما حصل، صدقني أنا ما عملتش حاجة، أنا كنت ماشية في حالي كالعادة ولا لمست لوحتك ولا جيت جنبها. أنا زعلانة عشان اللوحة باظت بس والله أنا بريئة. ميمون يا أصحابنا كان شايف كل ده من ورا الشجرة، شاف دموع السلحفاة الغلبانة وسمع صوتها وهي مصدومة. قلبه وجعه قوي وضميره بدأ يأنبه. عرف إن الكذبة اللي عملها دي وجعها أكبر بكتير من مجرد لوحة باظت. ميمون خرج من ورا الشجرة ببطء كده، راسه في الأرض وبيجر ديله وراه من الكسوف. وقف في النص بين سنقر اللي متنرفز وبطيئة اللي بتعيط. ميمون قال بصوت واطي وندمان، استنى يا سنقر أرجوك ما تظلمش بطيئة. سنقر باستغراب، ميمون أنت بتعمل إيه هنا؟ أنت شفت اللي حصل؟ ميمون رفع راسه وعينه مدمعة، أيوة شفت، عشان أنا اللي عملت كده، أنا اللي بوظت اللوحة بتاعتك يا صاحبي. الألوان عجبتني وكنت عايز أجربها، غصب عني بوظت الرسمة وخفت منك ومن زعلك فحطيت الفرشة جنب بطيئة عشان تتهمها فيها. أنا آسف جدا، أنا كنت جبان وكذاب. الدنيا سكتت خالص في لحظة. سنقر بص اللوحة المتبهدلة وبعدين بص لميمون الندمان وبعدين لبطيئة اللي بتمسح دموعها. ملامح سنقر هديت وبدأ يهدى. سنقر اتنهد وقال، أنا زعلان قوي على تعبي في اللوحة يا ميمون، بس أنا مقدر شجاعتك إنك قلت الحقيقة رغم إنك كنت خايف إن واحد يعترف بغلطه، دي حاجة محتاجة قوة كبيرة. سنقر بص لبطيئة واعتذر لها، حقك عليا يا بطيئة، أنا اتسرعت وظلمتك،
وعليت صوتي عليكي، سامحيني يا صاحبتي. بطيئة بابتسامة طيبة: ولا يهمك يا سنقر، أنا مسامحاك. المهم إن الحقيقة بانت، وميمون اتعلم درس مش هينساه. الغابة رجعت هادية وجميلة. سنقر وميمون قاعدين مع بعض قدام لوحة بيضة جديدة. سنقر معاه فرشة وبيدي واحدة لميمون وهما بيضحكوا. بطيئة بتبص عليهم من بعيد وهي فرحانة وبتكمل مشيها. سنقر وهو بيغمز لميمون: ماشي يا فنان يا مشاغب، بما انك بتموت في الالوان تعالى نرسم لوحة جديدة مع بعض، بس المرة دي هنرسم صح. ميمون بيتنطط من الفرحة: موافق جدا، موعدك، هكون حريص جدا، ده هرسم لك أكبر صباع موز في الغابة كلها. وبكده يا أصحابنا ميمون اتعلم إن حبل الكذب قصير، وإن الصدق ممكن يكون صعب في الأول، بس هو اللي بينجي صاحبه في الآخر ويحافظ على الصحاب. ورجعت الضحكة تملى الغابة من جديد. وتوتة توتة فرغت الحدوتة.